هامش هذا الحفل الختامي هذا. D'accord، donc اليوم كان حفل ختامي ديال هاد القافلة هذه اللي امتدت ما بين 17 اكتوبر و 5 نوفمبر. Donc على الهامش ديالها وفي اختتام الفعاليات ديالها كان تكريم ديال واحد الفعاليات الرياضية اللي ادات الوطن واحد مثلت وشرفت الوطن في واحد العدد ديال الرياضات، منها الرياضة ديال ال full contact، الرياضة ديال العدو الريفي، الرياضة ديال السرعه، ديال الحواجز والقفز العلوي، القفز الطولي. Donc كاين اساتذة اللي خلال القافلة اكتشفنا بانه كاين اساتذة اللي كانوا ابطال ديال المغرب. كان واحد الاستاذ بطل المغرب مرتين في 77 78، كاين بطل العالم ديال العدو الريفي junior، كاين بطل المغرب في ال full contact. Donc حنا ارتئينا اننا نكرموا هذه الفعاليات هادو باش ما يبقاوش منسيين، وهي عاوتاني مناسبة باش حتى هما ينخرطوا معنا ويقتسموا معنا التجربة ديالهم، ينخرطوا معنا في هذه التظاهرات وفي هذا العمل الرياضي ان شاء الله. Donc هما عبروا على الاستعداد ديالهم انهم يديروا اضافه، والخبرة ديالهم والتجربة اللي راكموها عبر السنوات انهم يقتسموها مع الاطفال ديال المدينة ان شاء الله، وكل شيء في الصالح ديال الاطفال ديال المدينه. شكرا. وفي نفس الوقت في الفعاليات ديال هذا الحفل الختامي، donc كان توقيع ديال اتفاقية شراكة ما بين اربعة ديال الاطراف. كان المديرية الاقليمية لوزارة التربية الوطنيه، المديرية الاقليمية للشباب والرياضه، والنادي تنس، النادي طنطا للتنس، والفرع الاقليمي، الفرع المحلي للجامعة الملكية المغربية للرياضة المدرسيه. Donc هي على هذه الاتفاقية هذه غادي تخول الاطراف انهم نطوروا الرياضة ديال التنس والرياضة بشكل عام في الاداء ديالها في المدارس، ونستافدوا في نفس الوقت من المنشات الرياضية اللي كتمتلكها هاد الوزارات المعنية هنايا في الاقليم. وفي نفس الوقت الجمعيات غادي يدعموا هاد الرياضة المدرسية هنايا بشكل خاص بالاطر ديالهم، التجربة ديالهم، وتكون دورات تكوينيه، تكون معسكرات تدريبية ان شاء الله لهاد الوليدات، ويكون خير ان شاء الله للقدام.